البنات. السلام عليكم. السلام. هذا وين كملت، هذا وين بنشرب قهوة سلام، هذا وين بنتكاكا بروحي. ما فطرتش، ما فطرتش، فطرت غير حتى هكا صافي. السلام عليكم. السلام الزينات. نحطو الكراسة هما الاولى باش نديرو الحوايج، نديرو الحوايج يدورو. راني دايرة الحوايج نص شيرات، يا راني لابسه la gaine، يا درا كرشي، يا درا كرشي الشيرات، راني لابسه la gaine. كي راهي تبان لكم كرشي؟ قديت ب la gaine البنات، قديت بيها. شوفوا شوفوا خارجه شوية بس زعما ماهيش كيما كانت الحمد لله. اللي راهي عامي معاها اسماء تروح عندها بلا كتقطعها ما الياس لا عباكم بلي الياس ولدي رقد بلا فطور مسكين، رقد لا فطور لا والو، قهوة برك اللي الكاطو تاع الصباح برك اللي كلاه. اقسم لكم بالله يا ولدي مسكين لا رقد بلا فطور، حتى الصباح راقد مسكين. 11 ونص راقد. بغيت نوضه من فطرنا، بغيت نوضه نفطره، ومن بعد كي قلت لا ما نفطر ما نوضهش، كون نوضه نخسر له رقاده. نحل ال 28 ان شاء الله ونبدا نحل. الله يبارك فيك. وتكونوا نوضه الشيرات خواتاتي نخسر له رقاده. قلت بلي ما نوضهش، نخليه راقد ومين نوض نعطيه الحليب وكاع. كنت في ال live تاع الصباح. مرحبا بكم. bien sans la gaine شيله شا قالت لي الشيرات يجي دورو. شا قالت لي البنات؟ نقعد ندفي لك الحليب. رجعت نجو فاطمة، كنت نستنى فيك في تيك توك، ما نبقاش ندير live في تيك توك. شيرات راني مستنيه على 28 ان شاء الله، هي 27 يحلوا لي في الليل بصح تبارطاجي. ميرسي ام امير، 3 ايام ونكملها دينك علامة. بنتي اخبار الفيران شاد حكت الفيران رقدت اهات. مي الغاب ما فهمتكش حتى امانه من 10 الفرنسي. فاطمة كي راكي ça va الحمد لله عايشه امان. مانيش عارفه روحي كاع راني شايفاتك راه مرسلين les captures تاعك بصح مانيش عارفه علاش داروا لي ال signal parce que ابراهيم ولدي بان عريان. la recette انا كرانتي كتخرج لي هايلة. يا البنات راني نهضر كيما تزيريين، كرانتي كتخرج لي هايلة. سمعوا البنات خياتي حبيباتي، الكرانتي كتخرج لي هايلة. اوتور بارش اوتور يا درا شيرات، يا درا راني نهضر كيما تزيريين. يا درا الكرانتي كتخرج لي هايلة. اوتور راني جيب اوتور بارش. فاطمة مقوده خلايا راني نهضر كيفهم الحب. الله يكثر خيرك والله فاطمة، ربي يفرحك امين. عندي حاجة اوتور، هذه اوتور بارش. ناكل ابراهيم نجيبو له كاسه. درت ماعيني دورو، خسرت ماعيني تاع الحديد، نقيت كلشي الشيرات في الحق. دوك نجي نجمع معاكم دروك البنات، نتكاكا بروحي شوية، نجمع نشرب قهوتي الحشافي غرده ونطيبه الحشافه في كوطه 5 دقائق. اليوم باغية ندير الحمص باللحم، تجي شباب ماكلتهم تركيه. قلت لكم الشيرات خواتاتي انا في النهار ناكل ماكلتنا بصح في الليل obligé عليا نطيب الماكلة لراجلي. فهمتوا؟ كملي حكاية البارح تاع الخطابة، كنتم تحوسوا حكاية الخطابة نتوما، فيكم ما يكفيكم السحلوفات، باغيين تجيبوا لي المشاكل. السيد متزوج بولادو، باغيين تجيبوا لي المشاكل مع مرتو. كل مرتو راهي تتفرج فيا، ايوا لو كان مرتو راهي تتفرج فيا يا شتي ندير؟ شاو اوتور قعد. خير عليكم جيلاني خير. كثرتي لها السكر، درت له زوج مغارف. ابراهيم بارش هي واحد تتصالحي انت وياه وتتسامحي انت وياه بارشتك. الله يبارك فيك. درت له زوج. ابراهيم ابراهيم اي صامته، ديري ال courage نروح نسمع شوية تشارك. بصحتك حبيبه. انا مرته ما نجيبش المشاكل خواتاتي، نخاف والله لا نخاف الشيرات. كملي حنونه، والله الا نخاف الشيرات خواتاتي. السيد متزوج بولادو والله لا نخاف، ما نبغيش. وكان زعما ما هو كاع نهضر معاها زعما normal، ما عجبتها كاع تحقت لي زعما normal. قالت لي والله لا كتلتيني بالغمه، قالت لي شتي نقول لك الله يعطيك الصحة، قالت لي والله العظيم، قالت لي لقاوني، قالت لي رحت l'anniversaire، قالت لي ولقاوني الشيرات وقالوا لي حوجي انتيا اللي كنتي خاطبه فاطمة. قالت لي قلت لهم ايه حنونه انا اللي كنت خاطبتها. من نيتك نقص عمري زدت. مسا سلام. روحي قايله عمري ما ضعفتش يا خواتاتي. انا شوفوا الشيرات، انا كنت نفرح من يقولوا لي سمنتي، دروك راني نفرح من تقولوا لي نقصي. كوغي ننقص ماذا بيا، راني كوغي ننقص. ابراهيم واي يتبعوا لي في الاخرين. اني جيم هادي قال يوروم، قال لي واه الياس ابراهيم طلونسا البكوش اللي ما كانش يهضر وتسورات البكوش طلونسيت. قال يوروم. بصح اليوم لقيت كل شيء. اليوم لقيت كل شيء. خواتاتي اليوم لقيت كل شيء. دوك نحكي لكم شنو درت اليوم. بالرجل الطاقة السلبية كاع قلعتها. درت سورة البقرة وقعدت قاعدة. اليوم بالرجلني ما بيناتناش ما في مونتروس. ربي يخليك حبيبتي. وتور بارش بالرجلني. اليوم دخلت الاولى ال chambre تاعي مسحتها كاع، مسحت البلاكارات البيبان الحيطان عند البريزه، خليها الجلالي مازدا ترحم. قال لك المراة المسخه نعرفها في البريزه. صاي بريزات انا تقتليني ونحكهم. جلالي مازدا داك النهار قال لي فاطمة انا المراة المسخه تعرفي وين نعرفها؟ قلت له وين؟ قال لي نعرفها في البريزه. من شفت البريزه تاعها مخنزه نعرفها بلي مراة مسخه. رحت للبريزات مسح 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 عند الحيطة تاع البريزات وكاع كاش ما كحوليه ولا ماكياجي صباحي ستتهم. عاود دخلت ال chambre تاع ولادي لميت كاع داك الربوش عالي جوي اللي ما يستحقوهمش قصته، اللي خليهم خليتهم. مسحت جبت كنت انا ولا جبل مسحت الحيطان. Tapis كاع رفدته لويته ال tapis وسوبركيته. السوبركا تاعي نقيتها هي الاولى حاجة اللي بديت بها. بديت بالسوبركا، نقيت السوبركا تاعي l'aspirateur نقيتها باش تسوبركي لي غاية، باش تاسبيري غاية. هاي الشيرات خواتاتي ال chambre تاع ولادي راني نقول لكم باش ديروا كيفي. مسح الحيطان، مسح الكتانه ب la javel، اللوح الماريو تاعهم كلشي مسحته ب la javel. الريحة تاع la javel راهي تكتك في الاخر. عاود دخلت ال chambre تاع كاع تاع ابراهيم ولدي، قضبت ال tapis خرجته برا، نفض ال tapis كيما راني نحكي لكم. نفضت ال tapis تاع chambre ولادي وتاع داري وتاع ولادي وتاع chambre تي. باش نسمنتو باغي نسمن. ايا الشيرات خواتاتي قلت لكم مرة نعرفها موكو طاقت كيفاش شحال الشوفاج. هاي خياتي نبط الطابيات لويتهم وقفتهم. دخلت ال couloir تاعي طابيات سوبركيتهم غاية طابيات لويتهم ووقفتهم. الشيرات ما نكذبش عليكم التراب عند الباب، التراب اللي قلعتوه ربي اللي عالم به. علاش tapis تاعي قلعت منه التراب؟ علاش الشيرات؟ راح للعروبيه ومي راح للعروبيه وجاو دخلتيني خلاها فوق ال tapis. شوفوا مشيت شي تراب غبرة حبوبه الكحله قلعتها الخنز، الحبوبه الكحله. ايا قلت لكم الشيرات خواتاتي، ايا قلت لكم الشيرات خواتاتي. اماره ولا ما نعرفش نقرا français حبيبه. قلت لكم شريت خواتاتي طابيات، غسلتهم، حكيتو الاخر سوبر، غاية لويتهم وبديت بال couloir. كنت انا ب la javel و frottoir ونمسح البيبان، حكيتهم كنت انا ب la javel، غير كنت انا ب la javel، غير كنت انا ب la javel. البيبان بقى لي بزاف. انا درت الفطور، كوزينه مهلوبله، ما نحكيلكمش، كوزينه هنا عارقه، les plinthes تاع الحيط. واش راني نقول لك الجلال، بغيت نوريهم لك خويا دروك. ربي يخليكم، حبيت نقول لك ما تزعفيش. تفضلي حبيبه. حلال العريس تاع بني الصف. تقول العريس تاع بني الصف هذاك كسراني مسكين، واحد الحصيط ولا تزوج مسكين ما تزوج، والله ما على باليش. جات خواتاتي اللي علقها الضوء يقتلها، تتفكر الجلالي مع الزهر. والله العظيم حرزوا من البريزات شيات، والله العبد الصح، اقسم لكم بالله. وانا تامنوني صاي، انا من اللي قالها لي الجلالي وليت من نروح لدار من نصب البريزه مخانزه تاع الحيط، نعرفها اللي موسخه والله العظيم. من الجلالي مازدا من قعدت نقول ماما، قالت لي والله لا عنده الصح دار الطفل، قالت لي والله لا عنده الصح، ما ديروش النقاب. سوبر قلت الله سيقتها، فرشت، دخلت لكوزينتي، هذا وين كملت صليت عصري وصاي. نيشان خوتاتي، راه نيشان نيشان. déjà راني نمرض هنايا، هنا راني نمرض. هذه غير دروك تكسلت، من تكسلت حسيت حاجة، حسيت عرق باغي يطرطق هنايا، هنا فوق، شفتو فوق هنايا، حسيت عرق باغي يطرطق. قلت من يجي تنقول نشوف نسقسيه. دخلت على الباب، واه والله نيشان شروق اشواق تاع الكاران. اختي الكاران انا ندير plat صغير، وانت عينك يا ميزانك. انا ندير كارانتيكا وندير كاس حليب، ندير كاس زيت، وندير شوية حرور، شوية كمون، والكارانتي والاخرى، وندير فيها حبه بيض، وندير ال fromage، fromage obligatoire. عطيت شوية كاطو لبنت خالتك. وين الكاطو عزيزه؟ والله انا بغي نقع. شوفي حبيبه، شوفي حبيبه، انا هذه قالتها لي حماتي، قالت لك باللي الراجل من يكون خدام، الراجل من يكون خدام شي يخمم في خدمته. انا هذه قالتها لي بقيت مخلوعه. قالت لي الراجل من يكون خدام يبقى يخمم مرتي شراهي دارت لي للفطور، شراهي دارت لي مع القهوة، فهمتوا؟ انا لازم نكمل هذه الخدمة، لازم لا لا لازم ندير هذيك، لازم ندير هذيك. قالت لي بصح المراة الماكيته في البيت، قالت لي كيما نتيا تولي تخمي، يا لا خصني الكاس، لا انا غدوه الله يليق لي نسيق، لا غدوه الله خصني نمسح الغبرة، لا غدوه الله خصني هكا. خاطش عليها انا قاعدة في الدار، هذه هي خدمتي، فهمتي؟ toujours تحوسي على حاجة راهي خاصة في ديك الدار. بصح الراجل اللي يكون خدام ولا المراة اللي تكون خدامه ما توليش تخمم في داك التخمام تاع لا ال chambre راهي مسخه خصني نقيها، ولا الحيط راه خاصو غبرة نمسح، لا. فهمتوني الشيرات ولا لا؟ هذا هو ال problème. ما نفورسيش على روحي ولا نقعد شوية، راني نتفرج شوية، نكومونتي شوية، نهضر شوية، نقرا شوية، وهذه ونكمل. ما نفورسيش، ما نجيبهاش، فهمتوا؟ روحي روحي، الراجل يخمم في حاجة خلاف شتي يخمم. بالعبار ما نعرفش بالعبار. خرجي شوية ولادك لل parc يلعبوا حبيبتي. اختي البرد راه كاين والثلج، فهمتي حبيبه؟ حنا هادو الايامات كاع مانعين علينا الخرجه، البرد راه، وانا ولادي مرادين اختي ما نخرجهمش حبيبه. انا ولادي مرادين، لو كان نخرجهم يمرضوا عمري، ما نخرجهمش. هذه ماما وتقولها لي، تقول لي ما تفورسيش على روحك بنيتي، شتي عندك، شتي عندك فاطمة. تقول لي خبريني ماما مسكينه والله خواتاتي، والله مسكينه مامتي مين نبقى نتفكر نقول عندها الصح. تقول لي شتي عندك، شكون راه جاي عندك؟ راه جاي عندك الرايس. شكون اللي تقولها امها هكا؟ هاو شكون اللي راه جاي عندك؟ راه جاي عندك الرايس، ولا راكي تنقي على زوج دراري اللي راهم عندك، راكي تنقي. يا امي انت، نبقى نقول يا امي والله لا عندك الصح يا اما، نقول والله يا اما اختي عندها الصح مسكينه، من تقولي على راكي تنقي وعلى راكي تفورسي على روحك. خاطرت الوالدين يقولون حاجة وما نديروش عليهم والله العظيم، حتى من بعدك تتكاكاي وتقولي نيشان اما كانت تقول لي كيما هكا. ها والام ما تحسيش بهضرتها، ما تحسيش بكلمتها، ما تحسي بحتى حاجة، حتى نهار اللي تبعد عليك، على بالكم، حتى نهار اللي تبعدي عليها ولا تتغربي ولا تنغبني ولا باش حتى تحسي بكلمه امك وتحسي بامك شا كانت تقول لك. والله الشيلات خواتاتي ديها نصيحة من عندي، بزاف امهات كانوا ينصحوا ولادهم يا بنتي ما تروحيش لهذيك الطريق، يا بنتي ديك الطريق ما غاديش تخرجك، ولا يا بنتي ما تتزوجيش بداك الراجل، يا بنتي داك الراجل ما راهش دايم لك، يا بنتي داك الراجل ما غاديش تبني، ما غاديش تقديش تكملي مع حياتك. ويا الانسانة مين تكون عاشقه، فين نعرفوا بزاف بنات داو رجاله عن عشق، داو عن حب بغيتي، و toujours الام تكون حاسه بديك الحاجة، تقول لك يا بنتي غير ما كان تتزوجي معاه، يا بنتي داك الراجل ما غاديش تعيشي معاه، يا بنتي داك الراجل ما غاديش تكملي مع حياتك، وانت شاده تجي ضد امك، فهمتي؟ انت toujours تجي ضد امك، ضد. انا ما قالت لي هكا انا ما نديرش والله العظيم، toujours كيما هكا فينا ديك الطبيعة، كاين اللي دير ضد امها، الحاجة اللي تقولها ما نديرهاش، اما انا ما تحسيش بيها، ما تحسيش بهذيك الحاجة حتى نهار اللي تروح لك، فهمتوا؟ ما تحسيش بهذيك الحاجة حتى نهار اللي تروح لك، حتى نهار اللي تبعد عليك، حتى نهار اللي تتغرب، ولا حتى نهار اللي تصرى لك ديك الحاجة تبقاي تقولي واه نيشان عقل انا ميمتي كانت تقولنا هكا وكانت تقولنا هكا وكانت تقولنا هكا. والله خواتاتي قسما بالله، والله خواتاتي حنا بكري كانت تقولنا ماما، كانت تقولنا يا بنياتي انا غادي انغبنت عليكم، وانا بنياتي استحملت الميزيريا عليكم، وانا بنياتي استحملت كلشي عليكم، ها بنياتي انا غادي تحمرني، بغيتكم غير تحمروا لي وجهي. والله العظيم شوفوا مسكينه. ومن بعد كاينه الام هي دروك مين نقولها ماما، نقولها كي تقول لي فاطمة بنتي، تقول لي زعما مين تشوف دوك اللي قلت لكم البارح شفتني انا غاضتني ماما، مين شافت زعما دوك البنات يخرجوا ويعايروا فينا في les commentaires، ولا تقولي نتوما ما راكمش تنظروا، ولا تقولي انا اللي راني ننظر، انا خاطر انا ماما ما تعرفش تقرا، فهمتوا؟ ماما ما تقراش، ماما غير تساشا تسمعني نهضر، فهمتوني خواتاتي؟ انا ماما ما تقراش، غير تسمعني نهضر تقول، فهمتوني؟ هذا هو المشكل انا اللي في ماما، انا ماما ماشي قارية، كيما شات تسمعني نهضر تقول، فهمتوا؟ زعما من تشوفني قلت حوجي بزاف شوالي هادو دايرين علينا حمله تاع ال signal جايبينها مورانا وكاع، هي ماما شدير ماما الاخر ترفدها في راسها مسكينه، هي تقولي والله العظيم انا كي شافو تبكي حنا ماما من يدوروا علينا بنات مسؤولة، شكون اللي كيما هكا خاطر تشوفني انا ماما تبكي من تشوف بنات داروا علينا، من تشوف بنات عايرونا، والله الا تبكي تبقى تبكي. عندهاش بزاف، اخر بكيه بكاتها ما عندها سيمانه يعقل عليها الصباح ربي، ولا تبكي ولا تقول نتوما ما عندكمش الزهر، ما عندكمش الزهر نتوما تقولنا ما عندكمش الزهر في البنات، ما عندكمش الزهر في الصحابات، على راكم ديروا صحابات، على راكم ديروا الصحاب. والله شوفوا الشيرات خواتاتي، انا شتا نهضر على ميمتي وقليل، انا هاد المرة اللي راني نهضر عليكم عليها انا غبنت معانا وتميزرت معانا وما تعشيتش على جالنا وبكات على جالنا، استحملت الميزيريه على جالنا، استحملت المعاير على جالنا. ما نعيا نهضر في ميمتي وما نعيا نقول في ميمتي وقليل، ربي ما دار الجنة تحت كرعيها حتى راه عارف شكاين، ربي ما دار الجنة تحت كرعين ميمتي حتى راه عارف شكاين، بلي هادي البرا بصح نغبنت، بلي بصح الام تنغبن على جال ولادها. حنا وانا ميمتي سمعت المعاير على جالنا، تعرات على جالنا، انغبنت على جالنا، استحملت الميزيريه على جالنا، استحملت المعاير على جالنا، هاي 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 استحملت بزاف صوالح على جالنا. كما قالت لك وحده الكمال لله، بصح انا ميمتي كاملة مكموله، قال لك الكمال لله وانا ميمتي كاملة مكموله. ربي ما دار الجنة تحت اقدام الامهات حتى راه عارف شي كاين. امك اللي تبكي معاك، امك اللي تنغبن على جالك، امك اللي تستحمل الميزيريا على جالك، امك اللي توكلك انت وتخلي هي روحها بالزمان، امك هي اللي تقلع من حقها وتعطيك ليك نتيا. انا هذيك هي ميمتي. انا ميمتي كانت تقلع من، نعقل عليها ملي كنا صغار، نعقل واش نهضر ملي كنا صغار شيرات خواتاتي، كنا قمين نشرو الدجاج ولا طيب تكذب هي مسكينه داك الدجاج قسمها علينا. حنا كنا خمسة، حنا كنا اربعة بخويا خمسة، كنا كاع نتلموا على الطابله. دوك راح كل شيء، اللي تغربت واللي كنا غاية في دار وحده ناكلو من طبسي واحد. دروك كل واحد تغرب، اللي تغربت واللي شافت حياتها شافت، واللي تزوجت، واللي قلت لكم باللي كانت تحط في طبسي. اقسم لكم بالله وربي شاهد على كلامي، وربي شاهد على كلامي، اي ام هذه ديرها لبنتها، دي باينة بلي فاتت عليكم وغادي تتفكروا هاد الحاجة. تكذب داك الدجاج تقسمها هي على روح على ولادها وتخلي روحها هي بلاش. انا هذيك هي ميمتي، ميمتي كانت تخلي روحها بالزمان وتخلي. دوك نوري لك الدراما تاع عمك بنتي خلبني خلب، الله يا بنت الهودي، الله يحرمك، الله يحرمك من ولادي باش تحسي شراني نحس، الله يحرمك منهم. قلت لكم باللي شكون اللي امها كانت كيما هكا تقسم كاع البنات وبناتها وولادها وتخلي هي روحها بالزمان، ما تمدش هي روحها، ما تخليش روحها. والله يا خياتي بحال نقولوا كان دايرتنا شهر بشهر، كل ما يخلص بابا تدي وحده توكلها البيتزا، كل ما يخرج بابا زعما هذا الشهر خرجتني انا، الشهر الجاي تخرج اسماء، الشهر الجاي تخرج حنان، الشهر الاخر تخرج باباكم وين كان. اختي انا بابا انا تميزر على جامع بابا فاني مسكين، نهضروا الصح، بابا فاني تميزر على جالنا، تغرب على جالنا، كيما قال لك رقد في الزنق على جالنا، رقد برا على جالنا، داير الكارطون على جالنا. هو فاني واحد ما ينكرش الخير، فاني بابا مسكين ما نعيا نقول فيه قليل. بابا مسكين رقد في الكارطون على جالنا، واستحمل المعاير على جالنا، واستحمل الميزيريه، ونغبن في الغربة وحده، ما يسيب اللي يطيب له، ما يسيب اللي يوكلو، ما يسيب اللي يغسل له حوايجو، غير على جالنا، غير باش يوكلنا ويشربنا. الحمد لله يا ربي، الحمد لله ما نعيا، ما نعيا ندير وندير وندير وندير، ما نقدش نرجع ربع حاجة داروها لي والديا، ما نقدرش، من سابع المستحيلات، من سابع المستحيلات باش تقضي ترجعي خير امك، تقديش، ما تعياي ديري قليل، تولي تقولي حاجة قليله هذه ما كان والو. الان تعطينا وتخلي روحها. والله اخواتاتي فهمتوا؟ عليها ولات فيا تقولوا لي فاطمة وكلتي ولادك، انا راحت فيا هذيك الطبيعة تاع ميمتي، قال لك تقلبي القدرة على فمها تخرج البنت شبه امها. هذه هي الدنيا. من ندير اللايفات يقولوا لي راكي تاكلي ولادك وراها، انا ما ناكلش بلا ولادي، ما نديرش اللقمة بلا ولادي، ما ناكلش بلا ولادي، ما نخرجش بلا ولادي، ما تجيني خرجه بلا ولادي، ما تجيني ماكله بلا ولادي، ما تجيني قعدة بلا ولادي، ما يجيني عرس بلا ولادي. حتى لدروك، حتى من كبرت ودرت الدراري باش كنت نعرف قيمة الام، ونعرف الام شتياله، ونعرف باللي الجنة تحت اقدام الام، ونعرف بزاف صوالح. بصح طيش كنقولوا غريامي كتفرح واحد يكون عازم، ماشي كيما واحد من يكون متزوج. راكم فاهميني؟ حتى اللي تزوجت ودرت الدراري باش عرفت بقيمة الام، باش عرفت الام شياله. الام هي اللي ما تقدش تخرج بلا ولادها، والام هي اللي ما تقدش تعرس بلا ولادها، والام هي اللي من يعايروا لها ولادها تزعف معاهم، والام هي اللي من يعادوا ولادها تعادي معاهم، والام هي اللي من تاكل من ياكلوا ولادها تاكل معاهم. هذه هي الام. دراما ياه. صحة خواتي، صحة. ارواحي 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 ارواحي. انا الدراما ينعلبوها الدراما. اي فهمتوا؟ حتى من تزوجت وجبت الدراري باش عاد عرفت بقيمة الام. حتى من تزوجت وجبت الدراري باش عاد عرفت قيمة الام، باش عاد عرفت الام شيالة. باش اقسم لكم بالله بلي بصح c'est vrai، المراة لو كان ما ياكلوش ولادها ما تاكلش، المراة لو كان ما يشبعوش ولادها ما تشبعش هي. من غير ما وبا الدنيا كدابه، الله يرحم داك الفم. فهمتوا الشيرات خواتاتي؟ حتى نهار اللي تتزوجي وديري الدراري باش عاد تحسي بقيمة امك، تحسي بقيمة والديك. فهمتوا؟ قال لك هم يضحكوا بكي. الجيلاني قالها تقول لجنة تاع السكالي شراكي تسقسي. ضحكني الجيلاني خويا والله، الله يعطيك غمه. حتى زوجنا وجبنا هايوا باش تحسي بالوالدين. علاه اللي عندها لميمتها تتهلا فيها، والله اللي عندها ميمتها تتهلا فيها. والله خواتاتي من هذا المنبر، اللي عندها امها تتهلا فيها، ما تعياي تمدي، ما تعياي تجيبي، ما تعياي توكلي، ما تعياي تشربي، هذيك امك. انا كل ما يدخل عام جديد نخاف، تحاسبوني بربي. الا كل ما يدخل عليا عام جديد نخاف، نخاف نخسر واحد من فاميلتي، نخاف نخسر واحد من ناسي، نخاف نخسر واحد من اهلي، نخاف نخسر روحي، نخاف نخسر راجلي. اقسم لكم بالله لو كل ما يدخل عليا عام جديد نخاف والله يا خواتاتي، وتحاسبوني بربي. وهذا الخير نجداكم ويا العمار بيد الله. بصح كل ما يدخل عليا عام جديد نخاف، نقول يا ربي دخل علينا هذا العام بخيره، يا ربي ما تبعد عليا حتى انسان من الناس اللي عزاز عليا ولا اللي نبغيهم ولا. ربي يرحمها ويجعل مثواها الجنة يا رب. ام اولادي معليش معليش. عندها الصح، حنا تربينا في رحبه في ليمون دارا صح كاينه الموت حرام، هي تنساي بصح مع الوقت. والله شكون اللي كيفها من تدخل العام جديد تخاف؟ ربي شكون اللي كيفنا، شكون اللي صار لها كيفي من يدخل العام جديد تخاف؟ هادو les faux comptes شيرات، même عندي حتى capture باللي دايرين عليا، عندي حتى capture مكومونتير في اللايفات باللي دايرين عليا لايفات تاع ال signal وكاع. فهمتوا؟ هادو les faux comptes بلوكيتهم صاي. اي السحار الضحكي شوية بكيتينا. ربي يرحمك يا بابا، الله يرحمه. انا والله نخاف والله يا خواتاتي، انا عام جديد يخوفني بزاف. ماما عايشه وحدها، انا خطات نندم لي زوجة صعيبة بزاف تاع ملي تتزوجي وتخلي ميمتك وحدها، والله لا صعيبة. انا والله لا كاع كيف كيف. نموت مرة كارثة، ولات عندي وسواس. شتي فاطمة ديري sport في الدار، حلي اليوتيوب وكتبي فتحي تاع النصر يديروا الحركات. تندير انا ميمتي ماتت عندها 3 سنين ومين نتفكر شي كانت تقول نقعد نبكي. شتي خطات تقولي ميمتك عندها الصح، خطات تولي تقولي شوفي اللي عندها امها ميته، خطات بينها وبين روحها تولي تقولها يا ميمتي روحي، يا ميمتي، يا ميمتي قابليني، يا ميمتي، يا ميمتي باغية نحكي لك شرا صاري فيا، يا ميمتي، يا ميمتي وكاع الهضرة اللي هضرتيها نيشان، يا ميمتي، يا ميمتي كاع الهضرة اللي قلتيها خرجت نيشان، يا ميمتي. والله العظيم. كنت نعرف وحده مسكينه تقول لك هكا، تقولي نروح في قبرها ونقعد قاعدة ونهضر معاها نهضر معاها نهضر معاها نهضر معاها نهضر معاها. قالت لي نريح فاطمة نريح، قالت لي ما نصيب ما نخلي، قالت لي كاع الصوالح اللي صراو لي في ديك السيمانة قالت لي بالجمعة نروح نعاودهم لها، اقسم لكم بالله. قالت لي اي حاجة تصرالي في سيمانه، قالت لي نهار الجمعة ديري في بالك باللي من 9 تاع الصباح وانا قاعدة عند ما في القبر، وانا نحكي وانا نفرغ وانا نجمع وانا نحكي وانا نضحك. ها ولدي قالت لي ولدي من وقف رحت عندها، قالت لي نقولها يا ميمتي جري يا ميمتي، يا ميمتي وفرحي معايا، يا ميمتي يا ميمتي حفيدك وقف، يا ميمتي يا ميمتي حفيدك قاس الخطوة، يا ميمتي. خلعتني، قلت لها بصح ماشي كاع هذه الدرجة. قالت لي والله يا فاطمة اختي، قالت لي ولدي خرج السنين، رحت عندها وقلت لها يا ميمتي فرحي ولدي خرج السنينات. قالت لي هكا، قالت لي نجمع معاها، قالت لي يا فاطمة اختي، قالت لي تقول هذه المراة راهي معايا، شفتوا كيما نجمع معاكم انا هكا وتقول راكم معايا كيما هكا. الله يدرني كلمة، درني كلمة ميمتي. هاو انا وحده من الناس ندمت على نهار اللي تزوجت وتغربت وليت 4 سنين وقلبي مازال محروق عليها، واللي زادت كتبت لي اللي تحرمت حتى شوفتها من ماتت. امنية 4 سنين غير البارح، 4 سنين غير البارح، سبحانك يا ربي. سلام فاطمة، سلام مسكين والله في خياتي. مي تقعد الحمد لله، مي تقعد تحكي لي نبقى نبكي معاها. ماما ماتت ب accident. oui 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 ما خيتي انا على accident في واي الغلبة الكبيرة من يروحوا لك في زوج في دقيقة واحدة. وهاي هاي هاي ربي يكون معاكم اختي. وعلى بزاف. نيشان قهوة بردت. لا عمري ما كيف انا خويا ميت، والله نروح ليه ونفرغ قلبي. واه شتي تصرا هادو الصوالح يصراو، تاع تروحي وتفرغي دمو في هادوك كاع يصراو، ما تقولي ليش كاع ما يصراو، هادو الصوالح يصراو. ها مورا شتي ربي يكون معاكم. والله ما ساهله. ربي يرحمها. نوضو نديرو حشانه. الله ينعلك يا شيطان اللي ماتت ميمتها الله يرحمها في ديك الرقده. واللي راهم حي ربي يخليهم منا ويطمنا في اعمارهم. ماتهم تفكر الله يهديكم. ماتت مرة واحد نهزي بنتها عنقتني وزيرت تبكي، jamais حسيت بوحدة محرحرة كيما هذيك الشيرة. بكيت معاها في ميزك عمري. شفتي الدنيا واعرة في ميزك. نبغيك فاطمة والله لا تعجبيني، ربي يحفظك. خليل ام خليل ربي يخليك. فاطمة راكي sensible بزاف. شوفي انا شوفي بما ياكلوا في، انا انسان اللي يعرفني انا، شوفوا انا اللي يعرفوني انا انسان حنينه لواحد الدرجة، انا انسان حنينه لواحد الدرجة ما تتصوريهاش، وانا انسانه دموعي toujours سابقيني، وانا انسانه اللي في فمي على لساني، وانا انسانه نبغي الخير لكاع الناس، وانا انسانه نامن كاع الناس، وانا انسانه اللي تجي تبكي لي نشوفها تشفني، واللي تجي تشكي لي نسمعها نسمع لها. شواله كاينه مشكل صغير اللي هي نامن كاع الناس. علاش؟ parce que نيه، والنية حبيبه الله. بصح من الان فصاعدا راح نولي انسانه حرايميه، راح نولي انسانه حرايميه، وراح نولي انسانه ما يشرفني حتى واحد، راح راح نولي انسان ما يشوفني حتى واحد، وما نبكي مع حتى واحد، واللي يجي يحكي لي ما نسمعلوش. لا، اللي يجي يحكي لي ما نسمعلوش، عليها مساكين حوايج. كاين اللي تكون مغمومه وتبغي تحكي لي، صح معليش نسمع لك خيتي. انت المهبوله يا فاطمة اختي، قلبي راه نار. ام لؤي ربي يرحمها عمري. فهمتوا؟ وانايا كاين حاجة شابه فيا، ويا ربي نحمدك ونشكرك على هاد الحاجة يا ربي يا ربي. وكم ميمتي كاع العام تدعي لي وتقول لي يا فاطمة الله يبعد عليك بنات الحرام. الحمد لله يا ربي نحمدك ونشكرك. كاينه كلمة قالتها لي ميمتي، قالت لي فاطمة من تحطي راسك على الصلايه وتصلي، الكلمة الاولى اللي تقولي له يا ربي بعد عليا بنات الحرام ولاد الحرام، toujours في لساني راحت فيا يا ربي بعد عليا بنات الحرام والولاد الحرام، يا ربي شافي كل مريض، يا ربي يرزق المحروم، يا ربي يفرح كل وليه. اقسم لكم بالله وهذا الخير اللي راه قدامي نولي نحوس عليه بالريق الناشف وما نصيبوش. الا في صلاتي في كل دعاء هذه الكلمة اللي نقولها يا ربي بعد عليا بنات الحرام ولاد الحرام، يا ربي رزق المحروم، يا ربي فرح كل وليه، يا ربي شافي كل مريض. هذه على العام في فمي، والحمد لله يا ربي. اقسم لكم بالله لا ربي نحس ربي يبغيني. شو راني انا مقصرة شوية مع ربي، بصح ربي يبغيني. ربي ما راهو حتى يفتح لي في البيبان، وما راهو حتى يوري لي في الناس على طبيعتها كي دايرة، وما راهو حتى يحلي في عينيا، وما راهو حتى يبعد عليا في الناس، حتى راه عارف شكاين، حتى راه عارف شكاين في قلبي. ربي ما بعد عليا الناس، وربي ما فتح لي بيبان الخير، وربي ما حبب الناس فيا. يا ربي نحمدك ونشكرك. oui ما خالتي انا ربي ما حببكم نتوما فيا، حتى راه عارف شكاين. ربي ما فتح عليا بيبان الخير، حتى راه عارف شكاين. نحمدك ونشكرك. ربي ما هداني حتى الخمار، وراني نقول والو والو والو، غير خماري اللي ما نقلعوش. وكانوا يغروني الشيرات اللي نشوف وحده شعرها مطلوق في ال live، نشوفها في الستوريات، نشوف شعرها مطلوق، نقول كنت هذه بكري كنت نقول هذه على انايا مجيفه روحي وكمكبره روحي بلا فايده وكاع، حتى ربي راه عارف شكاين. وليت مين نشوف وحده طالقه شعرها تجيني حاجة عادية، تجيني انسانه متبرجة، حتى راني عارف شكاين. ربي ما بعد عليا الناس، وما ورالي كل انسان على طبيعته، وكل انسان كيفاش داير، حتى راه عارف شتا كاين. نحكي لك انا وبالعليستا، احكي لي ولا غير احكي لي. انتي فارغة بدون مستوى، روحي حسني مستواك، لقيتي انسان يتبعوا فيك وليتي مرابطه، راك روحي حمي وروحي عمري. اللي يحبها الله بعدها على الناس. شوفوا قال لك ربي إذا أحب عبدا، قال لك ربي مين يحب إنسان، قال لك يقول الملائكة تاوعه يا ملائكتي أنا أحببت ذاك الإنسان، حبوا الناس فيه. يا ربي شحال كريم، سبحانك يا ربي سبحانك. أنا شحال من خاطر نطلع راسي في السماء ونبقى نهضر مع ربي، أقسم لكم بالله تقول نهضر مع واحد ما عارفو، نطلع راسي في السماء ونقعد نهضر معاه. سبحانه ربي ما يبغيني، حتى قال للملائكة تاوعه يا ملائكتي حبوا الناس فيه، عندي ناس تبغيني. انا هادو اللي راهم يدخلوا ويعايروني هادو غير مع تاع ناس ولا خمسة ب les faux comptes. اقسم لكم بالله وربي شاهد على كلامي، اي كلمة راني نخرجها في فمي، انا الناس اللي تبغيني اكثر من اللي تكرهني، والحمد لله والشكر لله. ال preuve هو اللي من هوت للبلاد، الناس تعرض فيا، الناس تبغيني، الناس تعنق، الناس تسلم، شيبانيه تصطفق محسيتها مسكينه لا راه حيه ولا ميته، تقول لي نتفرجك ونقول لك كنتي ديريها لي. انا عندي ناس تبغيني الحمد لله، انا الناس اللي تبغيني اكثر من اللي تكرهني، الناس اللي تبغيني اكثر هادو اللي راكم تشوفوا فيهم يدخلوا ويعايروا فيا، هادو راهم باينين شكون، مستوى منحط، ديروا لايفات عليا ويديروا les groupes عليا باش يحطموني. ولكم بالمرصاد، نقطة الى السطر، ولكم بالمرصاد، نقطة الى السطر. كل ما تبغوا ديروا حاجة تسيبوني في وسطكم، كل ما تبغوا تحطموني تسيبوني واقفة لكم في الطريق. واعلى ما في خيلكم اركبوه، اعلى ما في خيلك اركبيه انت والخمس تاعك. نقطة الى السطر. روحوا الشارع وتعرفون تاع الكارطه، روحوا عليا غادي كيرا، ربي يخليك. اقسم. اقسم لكم بالله هذا الحجاب درته وانايا ما ندورش في رايي، درته وراني متمسكة به. انا النهار الاول من داروه لي بنات، من دارته لي عجوزتي مرت باباه وكاع ما كنتش باغية، كنت من نشوف شيرات دايرين خيمة طالقين شعوراتهم ولابسين والحطه وكاع نغير. روحي وكان نغير، والله ما نغير، تدخل ما تخرج، تدخل ما تخرج ما. يا بنيتي والله normal، يا بنيتي والله العظيم تقول ما عادش شفت. كنت من نشوف وحده طالقه شعرها ولابسه الميني وكاع نغير، دروك والو. نقول انا عندي ولادي، نحشم على وليداتي افندم، نحشم على وليداتي. ابراهيم ولدي هو ولا غير البارحة في عمره 3 سنين، غير البارح غمضي عيني كيبان الحال، حتى نصيب ولدي انا في عمره 15 عام بقاو يضحكوا عليه الناس. امك كبيرة وماشي دايرة خيمة، امك كبيرة طالقه شعرها، امك كبيرة ومعريه بقصيطها. لا عمر اختي ما نخليش الناس حتى تولي تهضر لي في ولدي وتهضر لي والو. انا اختي عندي التخمام، انا نخمم في الراس، انا في طبيعة انا ما نخممش عندك راعي، انا toujours نخمم لو قدام، لو قدام شنو غادي يصرى لي، لو قدام شنو غادي يصرى لي. فهمتوا؟ انا toujours انسانه ما نخممش عندك راعي، toujours انسانه نخمم لو قدام شنو غادي يصرى منا للقدام. ماشيين على بغيتو ربي يسمحولي. هاي وتشبعي الحمد لله، جينا من دار نشم يديا نشبع عمر، والله غير نشم يديا نشبع عمر، الحمد لله يا ربي. تربينا شبعانين، تربينا شبعانين، ما غوانا الدنيا، ما غواتنا الدنيا، ما غوانا الفاني، ما غوانا الدراهم، ما غواتنا حدا، تربينا شبعانين. هذه حاجة الانسان اللي يتربى شبعان في دار باباه، الحمد لله يا ربي، الحمد لله. تليفون درته وانا في عمري 14 عام، خرجت حوست سافرت كل شيء درته، c'est bon درته وانا صغيرة. صراحة انت متمسكة بالحجاب ودايره على اقتناع، بصح اسماء حرية شخصية عمري اختي، بصح حريتها الشخصية الله يسهل عليها، متمسكة ماشي متمسكة ما غاديش نتحاسب معاها في قبرها، غادي تتحاسب وحدها. نهار اللي تموت الحاجة الاولى اللي غادي يحاسبها عليها ربي هي حجابها، ماشي الحاجة الاولى زعما حنا نقولوا حجابك على ما كنتش دايراتو هكا ولا على كنتي دايراتو هكا، الله يسهل. حتى انا لو كان يحمل الحمار الخمار باينة بلي نقيسه غير هكا، باينة غادي نخلي ودنيا يبانو لو كان يحمل عليا الحمار، فهمتوا؟ شوفوا واش غير هكا، هذا راه جاي الصيف، حنا الصيف في انقرة تما normal، تو ربي يهدينا، حنا ما راناش دايرين خمار، المهم مغطين ريسانا وصايب، فهمتوا عمري؟ المهم مغطين ريسانا، ربي يهدينا على الحجاب. حجاب حجاب اللي يقول لك حجاب هذا والله ما هو حجاب عمري، اللي رانا دايرينه والله ما حجاب خواتاتي، غير ربي يهدينا ونزيدو نكملوه على اكمل وجه كما قال لك الواحد، نزيدو نديروه على اكمل وجه. ما حنا اللي رانا دايرينه دروك ماشي حجاب، بصح الحمد لله انا يا حجاب النهار الاول كنت دايرتها كنت نلبسها قصير، فهمتوا؟ نلبس سروال مزير تريكو قصير، بصح دروك لا، دروك لا الحمد لله نلبس حاجة طويلة. تعرفوا غير تندبوا يا لطيف، الناس تبغي تتفرج لايفات باش تنسى وانتي جايبت لهم اماتهم تفكري ما زلتي امي جناتي خرايط طزازه. اش غادي ديري؟ قلت لكم غادي ندير وصفه تركيه، الحمص باللحم صغير صغير، ها راني نقطع في اللحم صغير صغير، نقطع البصل والثوم ونخليهم ينقلاو ونديروا الحمص. ان شاء الله الى الاحسن يا ربي يا ربي، الحمد لله. شوفوا انايا والله العظيم قبل ما يدخل عليا عام جديد كنت نقول عام هذاك عام تحقيق الامنيات يا بنيتي، والله العظيم ولو كان نحقق غير حاجة صغيرة، والحمد لله يا ربي. ربي قدرني، ربي قدرني باش شريت l'auto باسمي، اقسم لكم بالله واقسم لكم بالله ما رانيش نكذب عليكم ولا نزوخ عليكم ولا حاجة. كانوا يقولوا فاطمة تصرف بدراهم راجلها فيسبوك بدراهم راجلها وكاع، والحمد لله انا ما عنديش permis، بصح ربي قدرني وشريت l'auto. علاش شريت l'auto؟ شريت خواتاتي بدراهمي انايا، وراجلي ما شراش، راجلي ما عندوش انا باش يشري. انا عندي المراة والراجل ما يكونش بيناتهم ديك تاع لا دراهمك، لا دراهمك هما دراهمك ودراهمي هما دراهمي، لا، بين المراة والراجل ما كاش هذا الشيء، فهمتوا؟ انا راجلي شحال من خطره يقول لي نعلمك، وانا عندي فوبيا، انا نخاف من الواقع. ربي قدرني في عام 2024 شريت l'auto انا باسمي انايا، وربي قدرني في 2025. علاش ما نديرش دار انا في البلاد ولا ندير كثر، ولا نولي انسانه مشهورة، ولا نولي، ولا ان شاء الله تكون عندي ماركة باسمي، ولا يكون عندي حانوت باسمي. علاه لا؟ علاه اللي داروا الحوانيت وداروا السكاني خير مني وخير منك؟ ما راهم خير مني، ما راهم خير منك. شواله تحقيق الامنيات، ماشي تيري كدا في فراشك، ماشي تيري كدا في فراشك تقولي لي باغية نحقق الامنية. ماشي مازال ان شاء الله 2025 نزيد نحقق ما اكثر، نزيد نحقق ما اكثر. انا راجلي كان يقول لي مشي انت اللي تشري l'auto هكا، انا درت القلب والله يا خواتاتي، كان يقول لي مشي انت اللي تشري l'auto، تشري l'auto، تشري l'auto. علاه ما نشريش l'auto؟ راك حاقرني ولا كيفاش؟ ما فهمتش انايا، حاقرني ولا شاه؟ ديري permis، نديره ان شاء الله، على ربي قدرني نرجعو ندخل الياس وابراهيم ولدي l'école. ابراهيم ولدي دوك خاصني نعلمه les couches، خاصني نعلم ابراهيم ولدي يقلع les couches باش ندير permis. نموت عليك، ربي يخليكم. انتي باينة عندك مرض نفسي، روحي قابلي ولدك. خيركم على ابني جناتي. مصباح مصباح السحري. لا اختي ما يليقش واحد يرقد، لا يليق واحد. افندم معليش نهضر شي. البنات حليت فمي معاكم، حليت فمي معاكم، ايا بصحتي حليت فمي معاكم. دخل الصاله ابراهيم ولا الياس، واحد من زوج. خليت الصاله محلولة، كنت مزوقه الاخرين. ما خلاو هادي، ما خلاو هادي. واي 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 يما خالتي انا والريحه، يا ربي يا ربي نسيب الريحة تعدي محطوطة في بلاصة، يا ربي. واي الريحة راحت صاي، هما العدو عمود تاعها. وها الريحة راحت اللي شريتها جديدة، وها ربي الريحة راحت. وها والريش وراه، الريشة ويلا يا، والريحه راحت، بصح الريحة وراهي. صاي الريحة راحت، صاي الريحة ما كاش ريحتها، الريحة ما كاش ريحتها، الريحة الريحة ما كاش ريحتها. خرج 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 هنا على الراس تاع باباك، خرج. صاي دوك ندير السوبر كاع هنايا. صاي ها الريحة ما كاش، اقسم لكم بالله ماني نزيد عليكم، يا الريحة مكانها، يا الريحة مكان. الشمعة كاينه، الشمعة هي لي، الشمعة هي لي، هي لي الشمعة. والقابسه تاع الريحة والله ما كان ريحتها، اقسم لكم بالله. بنيتي تقول طارت بها، تقول طارت بها الطيارة. حوجي مخيتي. خرج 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 اخرج خرج الفرطاط، اخرج. دوك ندير السوبر كاع للصاله. اخرج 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 اخرج. يا امي جناتي، يا امي جناتي، شتي نقول لك يا امي جناتي، يا امي جناتي، الله يعطيك ضربه منيتي. يا امي جناتي، شتي نقول لك اللي نقوله لك راه عند سيدي ربي. يا امي جناتي، يا امي جناتي، دخلتي عليا تصحصحي عليا، الله يصحصح، الله يصحصح عليك في جناستك يا ربي. يا كلبه يا المخنزه، يا امي جناتي، الله يعطيك ضربه. يا امي جناتي اللي نقوله لك راه عند سيدي ربي، وكما طاحت عيني فيك رحت شفت الصاله محلولة. يا امي جناتي ريحتي ما صبتهاش. يا امي جناتي وريحتي ما صبتهاش. تمام يا امي جناتي ريحتي ما صبتهاش. واك الريحة شريتها غالية، واك الريحة شريتها 300 ليرة، غير ريحه صغيرة هي وشمعه، الريحة ما كاش. يا امي جناتي الله يعطيك ضربه، صحصحي عليا، الله يصحصح عليك في جناستك. يا امي جناتي صح، غير قولي لي الريحة والله، والله ما ندير لك حاجة. يا امي جناتي، امي جناتي الريحة والله، هو الريحة والله ما صبتها. ها صافي نطيب فطوري من بعد نحوس عليها. دوك مين نكمل عليكم ندخل فاني سوبر كي ديك الصاله، والله ما صبتها. امي جناتي اللي راهي تعاير فيا. ها ابني جناتي، هايوا ابني جناتي، ياك ما بيلا اما ابني جناتي. ايا ها قال لك ابني جناتي ماشي امي جناتي. وسب الدعاء كاع اللي كنت ندعيه في باطل. امي جناتي يا ابني جناتي، يا اللي كنتي تصحصحي عليا الله يصحصح عليك في جناستك. يا ابني جناتي الله يعطيك ضربه. نعاود ندعي كاع من جديد parce que انا كنت نقول امي جناتي، اللي امي جناتي تسمح لي. يا ابني جناتي الله يعطيك ضربه، الله يعطيك ضربه اللي تضربك هامنيت. يا ابني جناتي شتا جابك ليا، شتا جابك ليا يا ابني جناتي، الله يعطيك النور اللي شمخك هامنيتي. يا ابني جناتي شتا جابك ليا يا المصيبة، شتا جابك ليا خيران طي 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 صغيرة وانا قواف طي طي طي. شتا جابك ليا ابني جناتي. هاو ابني جناتي راهي تقول دروك، هاو ابني جناتي رسلوك، ايا رسلوك باش تعايريني. ايا شلي ودنيك، شلي ودنيك، روحي قولي لهم فاطمة عايرتني وما قلاتنيش ونغسل الكسرة. انا ما ندعيلكش على ابني جناتي parce que ني عارفاتك بلي faux compte، ما عندك لا ابن لا والو. كيما وحده دايرة ام فدوى، هي ما عندها لا فدوى لا والو. كيما ديك femme du عالي من عايرتها بدلت اسمها ودارت ام فدوى. نتوما صحاب ابني سر سعادتي، راني فايقت لكم، ما عندكم لا ابني لا جناتي. اللي نقوله لك راه سيدي ربي يا بنت، ها هما يربحوا في الدراهم وانتي تدخلي تعايري فيا. هيا ها انا من عندي ديتي الدعاوي، هيا رسلوك باش تعايريني، هيا راكي ديتي الدعاوي. لا ماشي ابراهيم يا الياس. ضحكتيني. لا ندير فيها دوك نديروها تنقله، نديرو الحمص. يا زكي دعان يحط يدو في اللوطه ومن ينضر يجي يسلمي لي عليها. ايا نكثر باش يبقى غدا ان شاء الله. ايا والله الا درت كاع الشكاره تاع الحمص، هيا ونزيد نكثر لها الرز. ايا غدوه ان شاء الله والله ماني طايبه، غدوه ان شاء الله راني صايمه ما نكذبش عليكم. غدوه ان شاء الله ندير كاش حاجة ناكلها، غدوه نصوم. غدوه ان شاء الله نصوم، غدوه ما عندي والو، ما عندي لا قضية لا تطبق الحوايج والو. غدوه ان شاء الله صموني نصوم. اما انا دوك اليوم فاني نكثر لها الرز، نكثر الرز ايا ونصوم. الحريره راهي كاينه، نصوم غدوه ان شاء الله. جاتني عليك راني متوحم يا امي جناتي، يا حي عليا يا ابني جناتي، يا ابني جناتي. الله يعطيك سويعه سهلة. اش تنقول لك خايتي ولا ما ندعي عليك، الله يعطيك سويعه سهلة. تمام هاد يا ابراهيم وخو دقيقة نسلم لك على يدك. واش هنا هادي ابراهيم ولدي؟ واحد ما والله ما فوق كنت عندي ولد راني enceinte. هيا روحي مالك. واو شتا هذيك حيه وكبيره، حيه وكبيره. ابراهيم تمام يا سوكي شتي الحية. هو صار ولا كان نحى عليك غبينه انت والمتتبعات. دوك تريح دوك تريح. الناس كاع راهي تسمع فيكم وتضحك يا حوجي. باين هو رئيس العصابة راه يسلم. لا انا ولدي عايشه عنك، انا ولدي عايشه عنك عمري. شحال الساعة ندير؟ شحال الساعة ندير الروز؟ راكي صايمه اليوم؟ مانيش صايمه بصح غدوه ان شاء الله نصوم. شوفي لي عندي الجلبان ولا لا؟ باش غدوه ان شاء الله ندير الجلبان. راني باغية الجلبان هكا مقلي بالدجاج والكفته وكاع. رجعت شوف لي عندي الجلبان. رجعت الجلبان هذا شريتو مخلط. الجلبان اللي عندي هذا شريتو مخلط. انا ما تعرفوش شنو ندير، ما تعرفوش شنو ندير غدوه ان شاء الله. غدوه ان شاء الله ندير غدوه ان شاء الله ندير غدوه ان شاء الله ندير المتوم. غدوه ندير المتوم. انا ديك عرفتي ما عرفتكش. ربحتوا العيب على ربحوا العيب. انت مقعوده نعاود نقلع عليك انا كاع كيما كنتي ماركي. نعاود نعاونك انا ما تخربيليش les abonnés تاعي تاع ربحتي العيب. لا انا من قلتي راني بكرش كنت روحي خطي جرتي. ربحتو غير العيب زعما شا ربحتو العيب زعما عايرتوني فاطمة رجعت لي نقلب عليك الفيستا normal عمري من نيتك ابني جناتي. نقلب عليك الفيستا normal اختي. يا عشاني ربحتو غير العيب غير الخير. شتا كاين شتا كي باغية ها على السحلوفه ربحتو غير العيب زعما شاه عايرتوني فاطمة راهي تهضر معايا. واه محقورتي يا مرتي. يلا زعما بغات نربحكم معايا العيب jamais. انا نخسر وحده وما نخسركمش نتوما الشيري. نهضروا الصح نخسر وحده نخسر 10 وما نخسركمش كاع نتوما. شوطاتك سكتوا خلوها. ما يبغيكش يا عمري ربي يخليكم الشيرات الله يحفظكم. كاينه الشوربة. هادو شربت نطيب حريره بصح الزروديه ما كاش. غدوه عندي البازار، غدوه 3 عندي البازار. تصحباتك ماما اولادي صعبي. مشاهدات كيما هكا اختي ما يضربكش بالثانية خبريني. مشاهدات كيما هادو ما يضربونيش بال signal، ماشي يضربوني بال signal. عمري كون صابو كون قاسوني بالحجر. سمعتيني حبي؟ مجمعين قاعدة ننجخ عليكم والماشينه تضرب وانا رايحة وجاية مانيش كم قابلتكم. والله طالع 2000 يقايسوني بالحجر عمري، ماشي يضربوني، ماشي سينيالوني. هاي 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 انت شنو راك حاسب روحك عزري؟ شنو راك حاسب روحك انت فرططو؟ دوك نتمنى اللهم امين. شكي طيب الشيرات، هذه وصفه تركيه تاع الحمص، تجي شابه بزاف. الحمص باللحم صغير صغير بصح تجي مرقتها حمراء، وديري معاها البيلا وتحطيها هكا الروس فروس، وديري تحطي الحمص هكا. حقا والله مسكين مانيش نزوق له كاع الطابله، يا حسرة من كنت والله لا من وليت نجيب الدراري، من اللي جبت الياس وابراهيم صاي ما وليتش نزوق الطابله. من راجلي كنت نزوق له الطابله وكنت ما تامنيش نخلعو تنخلعو دروك والو، ما راني نزوق لا الطابله لا والو، راني نحطها normal. اللي بغى فاطمة تعمى عينها كنديرو. ارواح ارواح، راني ندير نكمل علامة بصحتك حبيبه. لا غالب راكي ساحرتنا اختي. انا عمري انا قلتها لكم، انا قلت لكم بيت تسمحوا لي صحة، ماشي بيت تسمحوا لي الله يسهل. الحاجة الاولى هادو كاع اللي راهم يتفرجوا فيا les abonnés راني ساحرتكم، سمحوا لي خياتي. ها قال لك راهي ساحرة المشاهدات، راني ساحرة les abonnés. حي عليا كون جيت نسهل les abonnés كوراني وصلت المليون، كون جيت سحاره كوراني وصلت المليون، ماشي نص مليون وقعدت فيها عام. نص مليون حصلت فيها، نص مليون قعدت فيها عام. كون جيت سحاره على السحور، اللي يهضر على السحور تربى فيه، وحده تهضر على السحور تربات فيه. والله وكاينه حاجة جربت بلي الناس ما تبغي بزاف الهضاير، تهضري في فلان تهضري في فلان، الناس اللي تبغي اللي défouler عليها، اللي تقلع عليها الضيقه، اللي تقلع عليها الغمة، تصيبيها كارهه متضايقة متدابزه مع راجلها، هيا تولي تحوس غير على وحده، تحوس غير على وحده تقلع عليها الغمة. فهمتوا؟ جربتها هذه، ناس بزاف كيما هكا تحوس غير على اللي تقلع عليها الضيقه وتقلع عليها الغمة، ما راهمش قاعدين للقال والقالو. توصلي المليون عندك قناة اليوتيوب؟ عندي بصح مش عارفه كسره. لا ما ننصحكمش بالهادو، ديروا في ال machine à laver شوفوا كسراتني بعد نقيسها ونروح نشري اخرى. هذا ما نقول يا عمري سيامك في الجنة حبيبه. سحور ما يدير ام صالح. لا اليوم ان شاء الله ندير لكم live اليوم، بصح اليوم الا نقدر نرقد الدراري بكري، الا نقدر نرقد الدراري بكري، فهمت؟ باريش واللي يقدر يرقد حتى اهات ولا يقدر يرقد حتى نرقدهم كاع باش عاد ندير لكم live. باريش اني جيم ياطما، فهمتوا الشيرات؟ اليوم خصني نرقد ولادي بكري باش عاد ندير لكم live. لو كان ما يرقدوش الدراري ما نقدش ندير live. حل فمك فيا، حلك الشقاق. نسحب بالهضره والحلو والشطاره وقفازه. ام لؤي الله يطول في عمرك. ام لؤي، ام لؤي نغسلو هادو. تستاهلي زوج ملايين يا عمري. شوفوا شوفوا الناس الزينة والناس اللي تعرف تهدر والناس اللي تعرف الجملة والناس اللي تعرف الجماعة. هادو هما الناس الزينة، هادو هما الناس اللي تبقى معاك حتى الدقيقة التالية، الناس اللي تبكي معاك والناس اللي تضحك معاك والناس اللي تبغي لك الخير، هادو هما. مرابط حبيب عيسى. واه مرابط حبيب العيساوي، دوك البلوكي، دوك البلوكي هرجاو. بنغلاديش، سمية، سمية، الجيريا، الجيريا، بنغلاديش، بنغلاديش، no no بنغلاديش، الجيريا، سمية، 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 no الجيريا، سمية، بنغلاديش، الجيريا. 1 2 3 viva l'Algérie سمية. 1 2 3 viva l'Algérie. 1 2 3 viva l'Algérie. وين جاية بنغلاديش؟ قالت لي انا من بنغلاديش. سمية hi سمية. Comment allez-vous traduire automatiquement? Hein? Soumaya, moi je parle pas en français, moi je parle en arabe. Arabe, arabe, Soumaya, Soumaya, traduction, traduction, arabe, Bangladesh. Soumaya, arabe, Bangladesh. Vas-y Soumaya, bekliyorum ben seni. Hadi Soumaya, hadi, hadi. Hadi Soumaya, hadi. Bana tercüme yap, hadi. عندك شكامين بزاف عليها تقلبي عليا بصح عادي راه تقودي هادي كاينه. انا الا هي مع السمية، مين نكملوا مع السمية نجي عندك تزيدي تنقطي تتبلوكي. بنغلاديش سميه، وين جاية وين جاية وين جاية؟ ها سميه vlog، no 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 سميه حشيتيها لي، no سميه، سميه no سميه no no page no، حلفت ما نزيدش partager ال page تاعك، no سميه، سمية ماني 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 partage، ماني partage سمية vlog، سمية vlog ماني ماني سمية ماني ماني partage yok. دعروني بنات الحرام، دعروني بنات النساء، والو سمية يعني حاسبة فيسبوكك سمية vlog، سمية vlog من نيتك سمية بتدخلي لي هاك صبتي الله يطالع قلتي ندخل عندها كش ما يدخلوا عندي تاتا تاتا تاع les abonnés. no سمية no no سمية نبارطاجي بالدراهم، نبارطاجي بالدراهم سمية، ما كاش دراهم ما بارطاجيش. ها سمية vlog، سمية سمية vlog. واه خايتي وانا والله العمامة شفت vlog، ما نكون شفت vlog، ما نكون شفت vlog نبارطاجيها. الله ينصر، يا ربي يا ربي الله ينصركم، امين يا ربي. ما انا كون شفت سميه بلو vlog نبارطاجيك يا سميه، يا سميه اش نقول لك يا سميه؟ هاو اللي يقوله لك راحت سيدي ربي يا سميه، يا سميه حشيتيها لي يا سميه، يا سميه وانا حالفه على ال partage يا سميه. خلاص يعطيك هاكا سميه، هاكا حشيتيها لي وانا لا ليا ياه. حشي بنغلاديش في باكستان، ياه في بنغلاديش دي. هاي روحوا طلعوا عليها، روحوا طلعوا عليها بصح بصح دايرة les vlogs كلشي. سميه ماني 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 partage، ماني partage abonné، ماني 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 بنغلاديش تركيا، بنغلاديش ترك. OK OK moi habite turc, moi algérien. سميه listen listen to me listen to me. اوه فاطمة تحلبتي. اوه me married married me married love from Bangladesh love from سمية listen to me listen to me سمية. Moi Fatima, ok Fatima, moi married married, ok الحمد لله. Moi muslim muslim muslim, deux les enfants. Moi deux garçons. Moi page, la page. Oh, les abonnés. Les abonnés, les abonnés. Souviens-toi, partage, partage. Les abonnés. Soumia Vlog, Soumia Vlog, Mani. Ok? Mani Soumia. Bedava yok. Bedava bir şey yapmayacağım, tamam mı? Bu kuşanadı. Sıktı. Mani Soumia. Soumia Mani. Fatima. Et c'est très beau pronom traduit automatiquement. Fatma, et c'est très beau. ما تحشيليش والو، قاعدة تشوفينيش سمية، والله ما تشوفيني. Très demande قالت لي زعما اسمك شباب. Non سمية، سمية كاع ما تحشيليش. انت الطزازة ما تجي تحشيها لي انايا، انت مقعودة. ولا كنت نهضر مع النية، كنت نهضر على النية، وكنت تترجمي بلي فاطمة نية. صاي سمية كاع ما تحشيليش. قالت لك اسمك شباب. Thank you, thank you سمية، thank you سمية، thank you سمية، سمية thank you. بصح ما تعجبنيش عمري. Okay سمية، سمية ها نطلعوا معانا سمية، نروحوا نطلعوا معانا سمية. شفتوا غادي نطلع معايا هيا بلوكيت سمية، بلوكيتها، بلوكيت سمية، ها ربي سيدي بلوكيت سمية، جيت نطلعها بلوكيتها. سمية pardon، سمية pardon، سمية pardon، سمية الماني راحوا، سمية الماني، سمية، سمية بلوكيت. هذوك شكون ديبلوكيها لي؟ واي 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 الماني راح، سمية راحت، partage. سمية، سمية pardon، pardon سمية، pardon، pardon سمية Vlog. ديبلوكيتها، بلوكيتها شي جيت نطلعها، حاولي ديبلوكيها ما نقدش نخرج، لازم كاع نكوبي live. ديبلوكيها في فيسبوكي. سمية، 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 اوه سمية، ما عنديش فيسبوك. سمية، سمية débloquer، débloquer، débloquer سمية بكلا، سمية Vlog، سمية débloquer، débloquer، débloquer toi، débloquer. Un minute, un minute débloquer. Ok? Un minute débloquer Soumia. Soumia, un minute. Pardon Soumia, pardon. Soumia, pardon. Soumia, Soumia. Soumia. Soumia, Soumia, ha, Soumia débloqué. Soumia, commentaire, commentaire سمية، سمية commentaire. وراهي، وراهي ديروا لي نقطة تحتها، خلوني تشوفوا نطلعها معانا. Ça y est ديبلوكيتها، ديروا لي تشوفوا نقطة تحتها، ديروا لي الشيرات. ديروا لي نقطة تحتها، ديروا لي نقطة تحت سمية نطلعها، ديروا لي please. سمية، سمية ندم بين نطلعها الشيرات معايا. انا toujours يديا الشيرات، ديروا لي نقطة تحتها حواجه، ديروا لي نقطة تحت سمية الا بغيتو ربي. سمية راه ديروا لي نقطة تحتها من كومونتات لي، والله الا طلعتها لكم قسمكم ما نطلعها لكم، انا ماشي مرا. ديروا لي نقطة تحتها. ها I am married. كيفاش ما صتهاش؟ ياه سمية، سمية please ما صتهاش، ما بغاش يطلع لي ال commentaire راه يدور. سمية please، سمية pardon. I am married to. شو قالت لي نتزوج بيك؟ شي لا I am married to. بصح ما صتهاش، ما بغاش chargement، chargement de commentaires، ما بغاش يطلعوا لي النقاط تاعها، لازم هي تكومونتي لي. فاطمة les very beautiful name. ما بغاش ما بغاش ما بغاش ما بغاش يطلع لي commentaire تاعها مسكينه. خسرت سميه. لازم هي تعاود تكومونتي لي، ما بغاوش يطلعوا. النقطة ما بغاش تخرج لي والله ما بغات. سمية سمية listen to me, listen to me. سمية listen to me. Commentaire, commentaire سمية. شيلة شو قالت لي؟ I am married too. شو قالت لي شيلة؟ شيلة I am married too. فاطمة is very beautiful name. اوه مسكينة قالت لي اسمك شباب. قالت لي اسمك شباب نيشان. غير ما كان ما بغاوش يطلعوا لي هادو les commentaires تاعو، حق شكون مبلوكيتها الشيرات. فهمتوا؟ راني مبلوكيتها. ما بغاوش يطلعوا لي les commentaires تاعها. نتوما يطلعوا لكم بصح انا ما يطلعوليش. Love you ما بغاوش والو. ما بغاش parce que بلوكيتها مسكينه. انا تاني متزوجة. ها قالت لك انا تاني متزوجة. سميه vlog كاش. شوفها راهي هنايا معاكم ولا لا؟ Problème ما يخرجوليش كاع. شكون اللي راه يتفرج فيا؟ ولات لا. Love from بنغلاديش. هذه وين تا كومونتاتها صاي على بالي بصح ما بغاوش هادو les commentaires ça y est c'est bon. غير ما كانش ديروا النقاط parce que ما ولات. وين راهي ولات؟ اش تكومونتي ليا انايا؟ انا ما خرجت ليش. سميه سميه vlog envoyez un demande pour passer en direct. سميه envoyez moi un demande pour passer en direct. Ok سميه. جات ما خرجت ليش. بالك من بلوكيتها وعاود ديبلوكيتها ما خرجت ليش مسكينه. ثانية الله يجيبها لهم. Good live راهي بارطاجيتك عندها. ياه مسكينه بارطاجيتني عندها. اشتقى عليها وعلى الوالدين. اش تنقول لها؟ ها واش تنقولها كي تلقاو سميه طاقيوني. بارطاجاتك مسكينه حتى بارطاجيها عندي. ندير الخير في البراني ما نعرفو ما يعرفها خير. برافو فاطمة جبتها نيشان. يا passez-moi une demande pour passer envoyez-moi une demande moi envoyez-moi une demande envoyez. ارجو نغمض عيني. Envoyez سميه envoyez-moi une demande pour passer en direct. شكون سميه؟ والله ما نعرفها. بعد من بنغلاديش دخلت عندي انا اول مرة يدخلوا عندي كحالش مسكينه. تدخل عندي وحده بنغلاديشيه في التيك توك نصيبهم بصح في الفيسبوك والله لا جاتني حاجة bizarre مين دخلت عندي وحده بنغلاديشيه. وراه ما كاش بالعاني يترشقوا بيا ما كاش كاع هي. Which country you are? Algeria. Algeria, Algeria. عليه ماني اختي. هاي روحي نقول لك اختي، روحي نقول لك باك تحسبي انا فاطمة. نعاود نرجع لك فاطمة تاع زعاقه وتاع فاطمة الصغير. حبيبه انا اللي دايرة هكا. كاين اللي مسكينه اللي تبغي تنحي على خاطرها، كاين اللي راهي كارهه، كاين اللي راهي في الغربة، كاين اللي راهي معوضه، كاين اللي راهي كارهه عليها، كارهه حياتها. هي اختي نبغي نفاجئ عليهم برك. هذا ما كان. سمعتيني عمري؟ نبغي نفاجئ على الناس. معليش انا نفاجئ على الناس وانا ما كانش اللي يفاجئ عليا. فهمتي اختي؟ ما انا. شوف حوايجك، حوايجك راهم غير ريحه، بصح هذيك الريحة وين راهي ما على باليش. دايرة الطبخ في les vlogs تاعها سميه شاطرة. ياه فاطمة تجي لي مازدا قلب ال veste عليك بقات في حقتي عمري. You are so beautiful sister. بصح ما كاش هادو les commentaires، كتبوا لها ب l'anglais تطلع معايا guest. هادو الصوالح ما مش يخرجوا لي الشيات، لازم كاع نخرج نعاود ندخل، لازم couper live كاع نعاود نرجع باش عاد تطلع لي، فهمتوا؟ شغل اسمهم والو، لازم كاع ن couper live ونعاود نخرج، ما راه يخرج لي والو. افندم مسكينه بارطاجتك عندها، لقيتك راهي بارطاجت مسكينه. كوما كوماندا الجيريا تكس ميني لوف. شي قالت لي، شتي قالت لي، شتي قالت لي، قال شتي قالت لي you are c'est demande you are ها you are رسلي demande. الله يعطيكم همكم تزعقوا بيا. you are رسلي demande هذا عام you are رسلي demande. الويفي طيروه، والله الا الويفي طيروه شيراتي اخواتاتي. couper live شيرات، انا غادي ن couper live خواتاتي. شيرات تهلاو في روحكم، ن couper live نروح نشوف هاد الفروخه طفاو الويفي هيا ونعاود لكم ال live شيرات. حبجي صاي البنات، نعاود لكم ال live ن couper دروك خواتاتي. هيا bye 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 bye.